اكرم هز هز على ايوه ايوه ايوه. طبعا يا جماعة هسه وصلنا احنا ومجهزين لنا اكل، دجاج، صينية بطاطا، وهنا في رز. تمام. وصلنا المخيم هسه، قبل شوي اكلنا، وصلنا غرفة التخييم يا جماعة، يعني تختين متكتكات وخيمة دفا جوا. هسه كنا بالبكم موت برد. طب بكرة الصبح بدنا نروح على أعلى قمة بالأردن، واللي هي جبل أم الدامي، بارتفاع مش طبيعي. خلينا نشوفه مع بعض. صباح الخير. شكله ما حدش صحي بالمخيم كله غير أنا والبني آدم هذا، وبدنا نطلع على هاي الصخرة علشان نشوف الشروق. واو. تعال تعال دقيقة، تعال تعال شوف يا رب. تبين نفوت؟ طبعا هذا الكلب صاحبنا اجانا، اجانا الصبح هيك، اجى لاكرم بيقول له اي حاجة لوجه الله، طلع ما اذكى. طبعا ال puppy تاعينه، ال puppy، ال puppies هي I like puppies. ايش؟ وادي رم موجود في جنوب الأردن، تابع لمحافظة معان. تتميز صحراء وادي رم بشكل جبالها ورملها الصحراوي الناعم وسماها الحلوة بالليل أو بالنهار، وكمان السكان اللي عاشوا فيها، لأنه عاشوا الناس هون من آلاف السنين. حتى أنباط البتراء سكنوا في وادي رم. اسمع انت هلا، انت لا افرد ايديك اكتر هيك، دورهم اكتر، دورهم اكتر. ايوه. جلسة تصوير عجيبة. على على دايا يا محلى صوت هالدحية. هيا هي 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 هي. وبيومنا هذا في كتير شغلات ممكن نعملها في وادي رم، تسلق الجبال، التخييم، أو ممكن نركب الجمال، أو حتى نتفرج على النجوم بالليل، ومرات بنقدر نشوف ذراع المجرة. بس أكرم ترك كل هاي الشغلات وصار يخرب بالرمل. إيه أكرم، ليش تمشي هون أنت؟ بخرب قاعد بالأرض. طب ليه ليه يعني الأذى؟ ما بعرف. خلي المنظر جميل يا زلمة. طلع لازم طلع طلع يا إيه حلو، كان الجو لطيف بالليل، خايفين يكون بالنهار كثير شوب، الله يستر. الساعة 8 الصبح بدنا نروح نفطر بالمكان المخصص للأكل، وإن شاء الله يطلع حلو وزاكي، ولا لا أكرم؟ أكيد إن شاء الله راح يكون زاكي كثير كمان. الله يعطيكم العافية. أشياء زاكي، خبز، مربى، جبنة، زبدة، أوب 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 أوب. يا كبير وسخن كمان. عندهم شغلات زاكي، تشوف زعتر، فول، لبنة، خضروات، عسل وزبدة وبيض، اشي متكتك. بعد ما أفطرنا فطور كثير خرافي، قررنا أنا وأصحابي نتسلق أعلى قمة موجودة في الأردن، في جبل يسمى أم الدامي على الحدود السعودية الأردنية. خلينا نشوفه مع بعض. Slow motion. Slow motion. طب اسمعوا، نتفق اتفاق، قعدنا للدرجة ونحكي ايه زي كأنه هسه طلعنا، okay؟ صح؟ مش واحد اثنين ثلاث، واحد اثنين ثلاث، نفس مش شيء. ال eye contact. تعال معي، okay؟ واحد اثنين ثلاث. استنونا بالفيديو الجديد لنشوف أعلى قمة موجودة بالأردن وكيف المنظر من فوق. وصلنا أعلى قمة بالأردن. طبعا وادي رم يا جماعة من أجمل المناطق الموجودة بالأردن، كونه بارد في هذا.